قم يا أحمد. هل حفظت الدرس؟ نعم حفظته بإتقان. كيف نقول بالعربية मैं बाजार जाना चाहता हूँ؟ نقول أريد الذهاب إلى السوق. كيف نقول بالعربية दाल में कुछ काला है؟ عفوا لا أعرف شيخ. مارس القيام والجلوس 10 مرات. الأستاذ دائما يسألني كيف لو سألته اليوم. يا أستاذ لدي سؤال. اسأل. كيف نضع الفيل في الثلاجة على 3 مراحل؟ نقطعه 3 قطع. لا أريده حيا. لا أعرف، قل أنت. أولا نفتح الثلاجة ثم نضع الفيل ثم نغلق الثلاجة. يا أستاذ لدي سؤال آخر. اسأل. كيف نضع الحمار في الثلاجة؟ أولا نفتح الثلاجة ثم نضع الحمار ثم نغلق الثلاجة. لا. كيف؟ أولا نفتح الثلاجة ثم نخرج الفيل ثم نضع الحمار ثم نغلق الثلاجة. يا أستاذ لدي سؤال آخر. أنا مشغول جدا، اسأل. إذا اجتمع الحيوانات وأحدها غائب فما هو الحيوان الغائب؟ لا أعرف، قل أنت. الحمار. كيف؟ لأنه ما زال في الثلاجة. يا سلام.